لما اعلن البنك المركزي ان هو هيبدل ال10 وال20 جنيه من فلوس عاديه لفلوس بلاستيكيه، طلع اسئله كتيره جدا. بدايه من ايه قصه الريمبو اللي طالعه في العمله، وليه بدانا بالفئات الصغيره ال10 وال20 جنيه، وهل يا ترى دي مقدمه ان الحكومه تجبر الناس ان هم يطلعوا الفلوس من تحت البلاطه، وفي الاخر ازاي هنتعامل مع الفلوس الجديده دي؟ تعالوا نجاوب على الاسئله دي. اهلا وسهلا بيكم في حكاوي بيزنس. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. في الستينات استراليا كان عندها مشكله تزوير عمله بشكل كبير جدا، ففكروا ان هم يبطلوا يستخدموا الورق ويستخدموا بوليمر فايبر، نوع من انواع الالياف يقدروا يعملوا منها العمله ويكون تزويرها صعب وتكون فيها ميزات كبيره. اكبر الميزات اللي موجوده فيها ان هي مش ورق، فصعب المزورين يزوروها، كمان تقدر تستحمل بتعيش فتره اطول كتير من الاوراق العاديه، فتوفر للبلد بدل ما كل شويه يصرفوا مصاريف طباعه. والاهم ان هم قدروا يستخدموا معاها حاجه اسمها ميتا ميريزم انك، نوع من انواع الصبغات اللي بيختلف لونها حسب الاضاءه وحسب اللي بيبص لها منين. كل اضاءه تدي لون مختلف، وكل حد بيبص لها من زاويه تدي له لون مختلف عشان يصعب التزوير بتاعها. ويمكن هو ده السبب اللي خلانا نشوف الريمبو طلع في الاعلام، لان اللي بيصور وهو بيصور جاب زاويه كده هي اللي جابت شكل الريمبو. لكن انت لما تمسكها في ايديك لما تنزل في المستقبل، حسب كل اضاءه هتلاقي ليها لون، حسب ما انت بتبص لها من كل اتجاه هتلاقي ليها لون مختلف. لما نزلوها كان في نوع من انواع التساؤلات الكتيره. احنا عارفين ان هي بتقعد فتره اطول فبتوفر لنا، لكن تكلفتها كبيره جدا. فاللي احنا بنوفره من عمر طويل بالنسبه للفلوس دي بندفعه في تكلفه شرائها وفي تكلفه تصنيعها، فاحنا كده ما كسبناش حاجه. حسم الجدل ده البنك المركزي في استراليا، عمل دراسه كبيره على 30 سنه من استخدام العمله، ولقى ان في فرق ما بين استخدام العملات اللي هي الصغيره والعملات الكبيره. العملات الصغيره اللي هي 5 و10 و20 دولار كسبت الدوله رقم كبير جدا توصل لمليار دولار، لكن العملات الكبيره ما كسبتش البلد. ليه بقى؟ لان العملات الصغيره احنا بنعملها معامله مش كويسه وبنستخدمها بشكل كبير جدا. لما تدي للبياع مثلا 100 جنيه هيرد لك 9 عشرات، فبنستخدم العملات الصغيره بشكل كبير جدا، وكمان بنعملها معامله مش كويسه. لكن العملات الكبيره الناس بتحترمها، بتحافظ عليها، وفي نفس الوقت ما بتستخدمهاش استخدام كتير. فالعمر الافتراضي بالنسبه للعملات الكبيره طويل، والعمر الافتراضي بالنسبه للعملات الصغيره صغير، وهما الاثنين تقريبا تكلفه طبيعتهم قريبه من بعض، فلقوا ان هم وفروا من العملات الصغيره اكتر كتير جدا من العملات الكبيره. عشان كده البنك المركزي عندنا بدأ بالفئات الصغيره اللي هي ال10 وال20 جنيه. تعالوا بقى للسؤال المهم، هل الحكومه قاصده بالموضوع ده ان هي تخلي الناس تطلع الفلوس تحت البلاطه زي ما حصل في الهند؟ لازم نعرف الاول ايه اللي حصل في الهند. 8 نوفمبر 2016 الساعه 8 بالليل، والهنود قاعدين بيتفرجوا على التلفزيونات، اللي بيتفرج على فيلم واللي بيتفرج على مسلسل، لقوا فجاه نزل مودي رئيس الوزراء بشكل مفاجئ بيعلن ان اكبر الفئات عندهم 500 روبيه و1000 روبيه اتمنع استخدامهم بدايه من الساعه 12 بالليل، يعني بعديها ب4 ساعات بس. اللي عايز يستخدم العملات دي بعد كده يروح البنوك ويبدلها بالشكل الجديد من العمله. طبعا ده عمل بلبله كبيره جدا في البلد، طوابير طويله جدا قدام البنوك وقدام الاي تي امز، ناس كتيره ماتت في الموضوع ده ومظاهرات ودوشه كبيره. الغرض من القصه الغريبه دي كانت ان هم عايزين يعملوا حصر للقطاع غير الرسمي. ايه القطاع غير الرسمي؟ كتير جدا من البلدان الكبيره زي مصر زي الهند بيبقى عندها قطاعات غير رسميه، ناس الحكومه ما تعرفش عنهم حاجه. عم محمود بتاع الفول اللي قاعد بيشتغل كل حساباته بالكاش، ما عندوش حساب بالبنك، الحكومه استحاله تكون بتاخد منه ضرائب، استحاله تكون تعرف عنه حاجه. في كميه كبيره جدا من الفلوس الحكومه مش عارفه ايه تفصيلاتها. فالهند طلعوا بالطريقه دي عشان خاطر الناس يضطروا يروحوا البنك فيبدلوا الفلوس، فيعرفوا عدد الناس اللي عندها فلوس كبيره، الفلوس دي ايه مصدرها، يقدروا يستفيدوا من الضرائب لما يفرضوها على الناس دي. وفي نفس الوقت الجريمه المنظمه اللي هي غسيل الاموال والحاجات دي يقدروا يحكموها. لكن لما تنظم الموضوع ده في الهند، لان هم كانوا قاصدين ان هم يعملوا مفاجاه ما يخلوش الناس عارفين، لان هم لو الناس عارفين هيبداوا يهربوا من بدري، فكانوا عاوزين يعملوه مفاجاه، فما كانش متعدله بشكل كويس، فحصلت خسائر كبيره ومشاكل كبيره جدا في الهند. ده غالبا اللي مش هيحصل عندنا في مصر لثلاث اسباب. اول حاجه، احنا اعلنا من بدري ان الموضوع هيطبق في نوفمبر. كمان البنك المركزي اعلن ان هو مش هيتم سحب العملات القديمه، يعني هتنزل الفلوس البلاستيكيه وهتفضل الفلوس العاديه موجوده. اخر
بسبب ان احنا ابتدأنا بالعملات الصغيرة مش بالعملات الكبيرة، فده يدينا انطباع ان اللي حصل في الهند مش هيحصل في مصر. لكن وارد الحكومة تغير رأيها في اي وقت وفجأة نلاقيهم بيعلنوا ان هم هيسحبوا العملات الكبيرة وينزلوا مكانها عملات تانية. اخر سؤال، طب العملات البلاستيكية دي هنتعامل معاها ازاي؟ العملات البلاستيكية زي العملات العادية خالص، بتطبق تحطها في المحفظة، لكن في مجموعة من الحاجات البسيطة ما ينفعش تكرمشها، لو اتغسلت منك عادي، لو نزل عليها اي صبغة ولا حاجة تمسحها بمنديل، فهي التعامل معاها تعامل بسيط، لكن هي شوية حادة، فوانت بتعدها لازم تخلي بالك والا هي هتعور لك ايديك، ولو اتقطعت منك تقدر تلزقها ببلاستر عادي، وان كان قطعها صعب وهي مقاومة، لكن لو اتقطعت تقدر تلزقها ببلاستر. ده كان كل حاجة محتاج تعرفها عن العملات البلاستيكية الجديدة بعيد عن الهري اللي موجود على السوشيال ميديا. اتمنى الحلقة تكون عجبتكم وتعملوها شير للناس صحابكم وحبايبكم. اشوفكم على خير، سلام.